الرابع من الوفاء هو يكون الوفاء مع الزوجة، وهذا للأسف تعاني منه كثير من بيوت المسلمين. كثير من البيوت لا يعرفوا شيئا يسمى الوفاء مع الزوجة. تجد الرجل يجلس على المقهى مع أصدقائه يضحك ويبتسم ويلعب ويفعل كل شيء، وما إن دخل البيت إلا وكأن أبو جهل قد جاء، حزن وكظم وغيظ ويسب ويشتم ويلعن ويفعل. ما انت نفسك لسه مروح ساعه قاعد على القهوه بتضحك مبسوط، ايه اللي جرى؟ يا اخي ده زوجتك قاعده في البيت بالصبح تربي لك في ابنائك وتنظف لك في بيتك وترعاهم وتحافظ عليهم وتحاول ان تجعل البيت مكانا تستريح فيه وتنتظر قدومك وتقابلك مقابله حسنه، فالا يكون رد جميل منك ان تكلمها كلمه طيبه؟ اسمع لأمنا عائشه رضي الله تعالى عنها وهي تعلمك كيف كان خلق أفضل أزواج نبينا صلى الله عليه وسلم. تقول في يوم من الأيام كنت نائمة، فتقول كنت بين النائم واليقظان، كنت نائمة ولكن وعي. فقام النبي صلى الله عليه وسلم من جنبي هونا. النبي صلى الله عليه وسلم قام مع السرير جنبها بالراحة عشان ما يصحيهاش. شوفوا الوفاء النبي صلى الله عليه وسلم، شايف زوجته تعبانة مش عايز حتى ان هي تقلق وهي نايمة. ثم خرج من غرفته وفتح ستارتها هونا، مش عايز يتعبها بأي شيء. ثم خرج، ثم بعد ذلك جاء، ثم استيقظت فوجدت ده النبي صلى الله عليه وسلم. كامل احترام ليك، انت ايه اللي قدمته لزوجتك اكتر من النبي صلى الله عليه وسلم؟ وعلى الرغم من كده هي بتعمل لك كل حاجه، وللاسف ما تلاقيش منك الا كل جهود ونكران. فما تتعلم سنه النبي صلى الله عليه وسلم، تتعلم كيف كان يعامل زوجته. تقول عائشه في مره امر النبي صلى الله عليه وسلم بشاة، امر الصحابه ياكلوا بشاة ويذبحها، فذبحوها. فقال اول ما ذبحوها قالوا ماذا نفعل يا رسول الله؟ نعمل ايه؟ او بعد ما ذبحناها لسه وما وزعناش حاجه. قال ارسلوا منها الى صواحب خديجه. اول حاجه ابعثوا لصواحب خديجه اكراما لها، قولوا لها ان محمد زوج خديجه ارسل لكم هذه وهذه وهذه، اكراما للسيده خديجه رضي الله تعالى عنها. فانت كيف حالك في وفائك مع زوجتك؟ فاذا حاول واسعى دائما ان تحافظ على علاقتك بزوجتك وتحسن علاقتك معها، لان هذا حقها عليك. ومن اوفى الحقوق الى الزوجه الا تسيء الى اهلها، لا تذكرهم بالسوء ولا تسبهم ولا تلعنهم، بل تحسن اليهم كما تريد انت ان يحسنون اليك. انت لا ترضى ان يسب احد اباك او امك او اخاك او اختك، كذلك هي كذلك. فاذا الوفاء من الزوجه من ارقى وافضل انواع الوفاء. اقول قولي